بالله عليكم بس شوفوا لي هذا اللعب وال assist من منتظر الماجد. هذا منو؟ منتظر الماجد ولا بيدري ولا منو؟ بس فهموني منو هو. يعني تتوقعون هذا اللاعب ما ينسحب للمنتخب الوطني او ينسحب للمنتخب الوطني ويبقى بالدكه قاعد؟ والله العظيم، والله العظيم عيب على الاتحاد العراقي وعيب على عدنان درجال يبقى بالاتحاد اذا هذا اللاعب هذا ما يسحب. وعندنا لاعبين طبعا، عندنا لاعبين بعد افضل، ممكن افضل من منتظر الماجد، قاعدهم بالدكه او نهائيا ما ساحبهم. والله للاسف الشديد جدا، للاسف الشديد على الاتحاد وعلى حتى المدرب المفروض يفرض نفسه على الاتحاد، وغصبا ما عليهم اخلي هذا اللاعب اساسي. يعني هذيك اللعبة اللي فاتت ويا السعودية او والقبلها ويا الاردن ويا فلسطين وغيرهم ويا غيرهم، هذول كلهم كانوا موجودين. طبعا منتظر الماجد وغيره كانوا كلهم موجودين وقاعدين بالدكه. ما نقول مو رياضي، بس كنا نعرف مستوى اللاعبين اللي لعبوا بذيك اللعبة والقبلها. بالله عليكم، يوسف الامين، زيدان اقبال، منتظر الماجد، هذول ينزلون متاخرين ليش؟ على اي اساس؟ على اي اساس؟ هذول لاعبين مهاريين محترفين يلعبون لعب خرافي. حرام والله، حرام والله العظيم حرام. انت المفروض المدرب تفرض نفسك، تفرض نفسك وغصبا على الاتحاد. انت جيت تفرح 40 مليون عراقي بهاي.